أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد سبحان الله. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. الله. شكرا. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا سبحان الله. حياك الله. بارك الله. إن شاء الله. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت
وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. ما شاء الله بارك الله. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي
ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان الله. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. الله أكبر. وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. سبحان الله. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله. ما شاء الله. وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. صدق الله العظيم. मैं हूँ सैयद मुनीर सुन मेरे रब ये दुआ। मैं हूँ सैयद मुनीर।